عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شلون احوالكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد. طبعا هسه توني صعدت للسطح، تعبت، شلت هاي الدبة من جوا. اليوم نسبح الطيور، يوم خميس، حاشاكم الما يغسل يخيس. لاني هذا كل يوم يلقى واقع، لو يشمرنا لو هو يتشيت. هذا الفرخ ذوق جوا. طبعا اعذرونا ما ننظف الابراج، والله اعذرونا. هسه شو نسوي؟ نزل الطشت، بس خل اشد هاي اليد من التلفون، التصوير يصير مو حلو يتحرك. زمننا تمام. ان شاء الله بعد ما اقطع وياكم، كل يومية فيديو. كنت بين يوم ويوم، كل 3 ايام، كل يوم، لا، كل يومية فيديو. انا بس فيديو واحد وطبيت فيديو. اتمنى اللي يراجع الفيديوهات، ها، اتمنى من عنده يطب الفيديوهات ويعطينا لايكات. ايش راح اسوي؟ اجيبه كل شوية فافتح حمر وتور، بس هذا القد باقي اكل. كل هالقد ما ذبه كله، شوي للتور وشوي للحمر، بس عمود الطيور ما تطير. انا البارحة من تابعت الفيديو مال علي الصياد، حياتنا له، شوي اخذت نصائح. انا اتابع فيديوهات، استمر على صياد نصائح، بس تثقل الطيور. اخذ الدنيا كله، مو انهم ما عندهم فرخات خطية. الله تعالى مكان شو تسوي؟ تجيب لهم دبة. يا الله، هذا نفس ريشه يريد يسبح. طيور كيفت، طيور كيفت. يوم هم الجو بالشمس. والله انا قعدت من وقت، من 10 قعدت، بس ما صعدت، شوية عاجزت. خل اكمل مهمات ببجي. طبعا انا ما العب ببجي هواي، اطب لي هيجي 5 دقائق، 10 دقائق واطلع، ما اطول هواي. ادير الدبة، يلا، هي الهمات من نزلن هنا يسوون ثقل، يرفع عن المي. حتى المهاليس راح اطلعها. الدبة هنا، سد الباب. ايه يا الله، طب اول واحد، بس شوية كل التور، طلع التور. باب البرج. اي طبعا قبل ما سبحات التور، سبحت الحمر والتور ما سبحان، صار لهم شقد. ما لي سنة طلعن، وإن من سلات راح يطيرن بعد منه هيك. انا اسميهم مهاليس. يكفي قبط. يلا شباب، رحم الواديكم، اللي يخلص يطلع. يلا شباب، بنات، يلا اللي يخلص يطلع، يلا، لان وراكم عالم هواية تريد تسبح. يلا. شباب باردة والله باردة، شمس بس باردة، ما ادري الجو بي برودة. لين انا مكشفين ما منشف شعري والله ما ادري. زين سبحان التور شوية همات طيور. هذا انا قلت على الصياد هذا شوية يوقع الطحين القشرة اللي بيهن تأذيهن، تأذيهن، هاي تأذيهن وهاي تأذيهن. ما راح اطيرهن ابد، بس اصعد اندشر واعوفهن امد الشمسة، لان ماكو شمس هنا بالقلع، بس فوق الدشر شوفوا، بس امد الشمسة للطيور ارتاحن. انه خليني خلط تفاح بس ما عندي، هنا محلاتنا ما حد يبيع، بس بالسوق اكو سوبر ماركت كبير غالي من عندنا شوي بعيد. هذا التار رجل باشا قام يقتل بيهن رب يومك، بس ما شاء الله ما شاء الله من يطير فوت ثول. شفت شو ادري شلون اثر وقع على وجهه. فالماي الله صار ماي بس للتور. ايش بيه هذا؟ يقتل بيد يا ما شجره من راسي خرب ليش. بابا بالمي يتفارق. اسوي فيه بابا. يا شباب لا اشوفكم المي غير حليب، بس هو بالمي صار. دخليني يا اخي والله يضحكن. خطيه خطيه يا خليني يسب بابا يقتل هذا منه يطب هذا منه. يلا يا اخي كنت اجيب له فحل زاجل هذن القويات يقتلنا كتله، يقتله كتله طيح حظه. لك يابا خليني اسمعها خرب لي سك. اوه خرب لي سكن. ما يخليني اسمعها. شوف اخذ خاوة عطشت. هدي شوية. وانا اليوم ما تكشي عليه. وين؟ ذاك مالتهم للجماعة، مالت الجماعة. وقع ذاك. ادري وين شايفين؟ جاي يسبح، جاي يسبحن. وينه؟ وينه؟ ترى يقول لي هذا بصراوي. ذاك مالت الجماعة. غير كود يسبح، ماكو ما يسبح. يلا عين شباب نقطع نرجع لكم بعدين، ماشي حبايبي؟ يلا انتظرونا. شوفوا يا باب سعادتهن كلهن، بس شوفوا المي. يوهو. شوفوا المي صار. كله طحين، بس اذا مش قد ارتاح منين ما ارتاحت. يلا رجعت لكم شباب. الدنيا مغربة مغربية، مغربة كلشي ماكو والله، غربة هواي شقد، بس كلشي ماكو، شو نسوي؟ يلا فاك الطيور وكلشي ماكو، حتى خباط ماكو، خباط ما خبطنا. هاي خطية تريد تبيض مهلوسة، شوفوه. خطية ذيلها شلون نازل، صراحة برجها. كل ما نسيت طب البرجة، ما حد يطب البرج الا اخ. خل يطبون. لا، انا اجيب اكل. يلا شباب، هو اللي هنا قطع. لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. ويلا ال 5000 مشترك، يلا حبايبي، انتوا قدها وقدود.